سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي، قناة Life Style. لاول مرة تشوف القناة ما عليها غير تشترك وتفعل الجرس ليصلها كل جديد، واللي مشتركة في القناة ما عليها تكثر غير من les j'aime و les commentaires وتبارطاجي les vidéos مع les amis تاعها، الحباب، la famille، هكذا تكبر عائلتنا. حباباتي، جيت اليوم نحكي لكم على سبب غيابي هادو les jours كامل وعلى les retards، malgré كنت راني موجد لكم des vidéos شابين. بديت في الخدمة وبنتي مريضه، donc ما لقيتش même pas le temps غير باه ندير لكم des vidéos. malgré tout راكم في بالي وما نسيتكمش. هذا فيديو روتيني، يوم في البحر. voilà، هذه الدار اللي سكننا فيها في تونس، donc راني نوري لكم فيها كيش دايرة من برا. و même كي نط من البالكون وريت لكم هذيك en face كاش دايرة. ونتمنى بلادنا تاني الجزائر يهتموا بالسياحة، يهتموا بهادو les choses، au moins نوليو ما نخرجوش برا، في نوليو السياحة تاعنا نديروها في بلادنا. donc بعد ما خرجت، فطرت وشربت شوية jus. bien sûr قبل ما نخرج ديت معايا هذه sac isothermique، donc هذه تحفظ لي les choses باردين. هكذا دايرة normal من برا ما فيها والو، ومن الداخل تكون comme ça ترفد لك. كاين les sacs isothermiques صغار وكاين les sacs isothermiques كبار، انتي وعلى حساب واش حابة ترفدي معاك كي تكوني رايحة للبحر. donc انا ما ديتش حاجة كبيرة parce que البحر كان قريب لينا، ديت غير les importants c'est tout. و en plus بنتي صغيرة معايا، donc ما حبيتش نطول، ديت لها هي ال petit suisse هذا شريته من تونس، وديت لها هذا الكومبوت بزاف هايل ماتيرنا عجبها، ما كنتش déjà نخدم لها لهيه. شريت لها هذا كومبوت بال pomme وال banane. la vérité كلاتهولي. des fois كنت كي نشري لها كومبوت من برا ما تاكلوش، هذا عجبها الحمد لله. بزاف بنين، même كي دقتو بنين هايل. donc bien sûr كي تكونوا رايحين للبحر انا ما نكثرش الحوايج، mais ندي معايا l'écran total. ديت Vichy، la marque Vichy بزاف هايلة، plus 50 تحميك، la protection تاعها من l'ultraviolet، من الشمس، ما تخليكش la trace في la peau تاعك، même تبرونزي، تعاود تولي la peau la couleur تاعها normale. je pense le prix c'est 300,000 الا ما نسيتش. donc bien sûr ديت معايا قرعه ما باردة باه في هذيك ال sac ال isothermique، تخليها باردة وتحافظ لي عليها. ديت معايا الشيبس حاجة خفيفة برك parce que مش راح ناكل تما في البحر، وعلى بالكم البحر يجوع. وهادو ب les chocolats وبنان لقيتهم تمات في تونس. وهذا ال gaufrette هاي الكروستينا plein chocolat بنين، mais اللي ما يحبش ال chocolat noir ما يعجبوش je pense. donc لحقنا للبحر لقيناه شوية كان هايج، وبنتي صغيرة هذه la première fois وين شافاتو خافت من الرمل، خافت ما حبيتش تدخل. alors là بقينا غير نشوفو في البحر انا وباباها، ما قدرناش ندخلوا له parce que خافت، و même temps كان البحر شوية هايج ايفيتينا ندخلوا له. donc صورته لكم كان نقي، même كي تقعدي قدام البحر تروبوزي، même ولا ما عمتيش ما درتي والو، elle me repose bien. Donc voilà كيما راكم تشوفوا. هذا الولد الصغير عجبني كاش راح يجري باه ي plonger. Voilà كابتيتهولكم. Sweat dripping off me before I even knew her name. La la la, you felt like ooh la la la, yeah, no. Sapphire and moonlight, we danced for hours in the same tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la.